يصاحب فترة الامتحانات التحصيلية المدرسية بعض أعراض القلق، وليس ذلك لدى الطلاب فحسب، وإنما لدى أسرهم أيضا. قلق الامتحان حالة نفسية تتصف بالخوف والتوقع، أي أنها حالة انفعالية تعتري بعض الطلاب قبل وأثناء الامتحانات. هذه حالة تؤثر سلبا على الطالب وعلى المهام العقلية أثناء الامتحان، مما يجعله يخفق في بعض امتحاناته. عملت دراسة في جامعة شيكاغو على مجموعة من الطلاب. قبل بداية الامتحان أعطوهم أوراق فارغة وطلبوا منهم كتابة مخاوفهم من الامتحان في خلال 10 دقائق قبل الامتحان الأساسي، وكانت النتيجة ارتفاع في معدلات الطلبة. فالطالب الذي كان يحصل على معدل B حقق معدل B+، والطالب الذي كان معدله B+ حصل على معدل A. قدم الكاتبان بيت أوروين وإلزا دينويدي كتاب امتحانات بلا خوف، فتابعوا معنا الحلقة. يوسف أنيميشن. السلام عليكم، أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع في قناة الجميع يوزفول أنيميشن، واللي نقدم فيها كل جديد ومفيد. في نهاية كل فصل دراسي نعود من جديد لهوس الامتحانات والاستعداد لها. قلق يعتري الآباء والأمهات قبل أبنائهم. لو عدنا للماضي لوجدنا أن في الصف الأول الابتدائي كانت أصعب الامتحانات. تخيل معي الطفل الذي كان في سن السادسة لا يهتم إلا بشيء واحد وهو اللعب، لا يحمل أي مسؤوليات أو تجارب في حياته. يأتي فجأة يجد نفسه ملزم بالذهاب للمدرسة، ويجد معلم يحمل عصا لكل من لعب في الفصل أو لم يعرف الحل أو لم يحل الواجب. ويأتي في نهاية السنة في ضغط نفسي كبير، وبعد تلك السنة المظلمة في حياته يتحمل مسؤولية الامتحان، ضغط في المدرسة من المعلمين وضغط في المنزل من العائلة. لا أتوقع أنك تريد أن أزيد على ما سمعته لتعرف لماذا ربطت كلمة الامتحان بالخوف والقلق والتوتر وحبس الأنفاس والضغط النفسي. في اليابان في جميع المراحل الابتدائية لا توجد كلمة امتحانات تماما. مجرد أن الطالب حضر 70% من الحصص كافية له للاجتياز إلى المرحلة التي تليها. فقط يقوم بتقييم الطالب وحل مشكلة المواد التي لم يتقن فيها. أما في فنلندا لا يدخل الطالب أي روضة أو تمهيدي، بل يبدأ الدراسة من عمر 7 سنوات، وذلك حتى يستمتع بطفولته كاملة. وحتى في المدرسة يقضي الطالب فقط من 3 إلى 4 ساعات، وحتى تلك الساعات يقضي معظمها في الهواء الطلق، يلعب ويتحرك ويتعلم أمور بيده أكثر من التلقين والتسميع والحفظ وغير ذلك. والتعليم مجاني، ولا توجد مدارس ابتدائية خاصة، والفسحة ساعة إلا ربع. هناك نصائح كثيرة للاستعداد التام للامتحانات وطرق التقليل من توتر تلك الامتحانات، ولكن لابد أن نتفق بداية أن كل ما سيذكر من نصائح وطرق واستراتيجيات ستجد فائدتها بعد الخطوة الأهم، وهي أن تذاكر وتنتهي من مراجعة ما عليك من مناهج. أول مشكلة تواجه الطالب هي البداية في المذاكرة. خطوة صعبة جدا، ولكن ما إن تبدأ بها ستخرج من دائرة الكسل وتنطلق. أولا، تنظيم الوقت، وليس المقصود هنا وضع جدول كامل لليوم. ابدأ الآن بأن تلتزم بوضع وقت للمذاكرة يوميا، حتى لو لم يكن في وقت محدد. المهم أن تنجز شيئا كل يوم فيما يخص دراستك.
ولك الخيار بأن تضع ساعة أو أكثر تلزم نفسك فيها، أو تلزم نفسك بجزء تنتهي منه بحيث تكون قادر على إنهاء ذلك الجزء ولا تحمل نفسك فوق طاقتك. وبالتأكيد تنظيم الوقت من بداية السنة ستكون فائدته أكثر من أن تنظم وقتك عند قرب الامتحانات فقط. ثانياً، اختر الوقت المناسب، الوقت الذي تشعر فيه بأنك مرتاح، تستطيع أن تكون أكثر إنتاجية فيه. وممكن أن تقوم بعدة تجارب، تذاكر صباحاً ومرة مساءً حتى تصل للوقت المناسب. أيضاً قم بتهيئة المكان المريح لك للمذاكرة، مكان هادئ، مقعد مريح، جو مناسب. واطلب ممن حولك بعدم المقاطعة، وابعد عنك كل المشتتات، ولا تترك إلا الكتب أمامك. قاموا بتجربة على عدة أشخاص تم حبسهم في غرفة لا يوجد فيها غير إزرار واحد، وأخبروهم بأن هذا الإزرار إذا قمت بالضغط عليه سوف تتكهرب. وبعد مدة وجدوا أن الأشخاص المحبوسين قاموا بالضغط أكثر من مرة على هذا الزر، وذلك بسبب الملل. فضلوا أن يتكهربوا عن الجلوس بدون أي شيء يشغلهم. ثالثاً، ضع وقت محدد للانتهاء والإنجاز، فعند ترتيبك للمواد التي ستذاكرها ووقت الانتهاء منها سيكون عندك دافع على عدم التسويف، وستكون أكثر ارتياحاً بأن هناك وقت للانتهاء من جميع المواد. رابعاً، المراجعة الأسبوعية والشهرية، والتي ستفيدك كثيراً وتجعلك أكثر ثقة. وأيضاً الامتحانات الكثيرة ستعالج عندك الرهبة من الامتحان النهائي. ولا تنسى أن تعود للامتحانات القديمة للمادة، لأنها غالباً ما تتكرر فيها بعض الأسئلة. خامساً، قسم وقتك بين مذاكرة وراحة، 45 دقيقة مذاكرة ثم 10 دقائق راحة، حتى لا تصاب بالملل وتعيد نشاطك وتركيزك من جديد. سادساً، ابدأ بالسهل، وذلك حتى تشعر بالإنجاز فتكمل ما بدأته. والعكس صحيح، إذا بدأت بالصعب قد تحبط ويضيع عليك وقت كثير دون أي إنجاز. أخيراً، نصائح يوم الامتحان. أولاً، حاول أن تستيقظ مبكراً وتنظر للمادة بشكل سريع، بحيث تجعل ساعة قبل الامتحان لا تذاكر فيها شيء حتى لا تتشتت وتتوتر. اذهب للامتحان وأنت قد أكلت وشربت، لأن الجوع والعطش سيفقدك التركيز في الامتحان. اقرأ الأسئلة جيداً ولا تستعجل في الإجابة، وضع في ذهنك أن بعض الأسئلة السهلة قد يكون فيها فكرة تحتاج إلى تركيز منك. ابدأ بإجابة الأسئلة السهلة وفي نفس الوقت تكون عليها درجات أكثر. رتب إجاباتك وحسن من خطك حتى تسهل على المدرس التصحيح، وقد يتجاوز عن بعض الأخطاء البسيطة التي قد تقع فيها. لا تنسى ما تحتاجه في الامتحان من أقلام وغيرها من الأدوات حتى لا تشعر بأي توتر أو قلق. لا تتردد أن تسأل المعلم إذا كان هناك استفسار عندك. وأولاً وأخيراً، تذكر أن التوفيق من عند الله عز وجل، والله عز وجل لا يضيع أجر من أحسن عملا. فذاكر واجتهد ثم توكل على الحي القيوم، وإياك أن تعتمد على الغش حتى إذا استطعت ذلك، فهي معصية لله قبل أن تكون مخالفة في الامتحان. أسأل الله عز وجل أن يوفق أبناءنا وبناتنا جميعا، وأن يحصلوا على أعظم الدرجات في الدنيا والآخرة. لا تنسوا أن تفيدوا غيركم وتشاركوا الحلقة لمن حولكم. شكرا جزيلا للمتابعة، في أمان الله. Useful animation.